بيا دابا ندوزو لشابيتر 6 اللي غنتناولو فيها كونفيرجونس ابسولي. كونفيرجونس ابسولي شنو كنعنيو بها؟ كنعنيو بها التقارب المطلق. يعني فاش تشوف المطلق ابسولي راه عرف ان غتكون عندك لو فالور ابسولي، القيمه المطلقه. دونك كاين كيف ما قلت لكم درنا لي فونكسيون بوزيتيف في الشابيتر اللي قبل، عندنا مشكل في الفونكسيون اللي كيكونوا نيجاتيف. دونك باش نحيدو ديك نيجاتيف كنديرو لو فالور ابسولي باش يوليو بوزيتيف. هذاك السياج كنديرو كونفيرجونس ابسولي. يعني هنا فين غادي ينفعنا؟ دونك نقول لك واحد ديفينيسيون، كتقول سوا اف اون فونكسيون كونتينيو سور ا بي ابارتين كذلك عاوتاني بلا ما نبقى نقول لكم غتلقاوكم حفظتوها بلا ما تحسوا. بي ابارتين ار ان يو بليس لانفيني، يعني بي سوا ابارتين ار سوا بليس لانفيني. دونك اون دي كو l'intégrale a b f de x d de x est absolument convergente. absolument convergente. نقول بأن الانتيغرال هذا absolument convergente si إلا كان الانتيغرال a plus a b هنا تكون b بي ولا بليس لانفيني على حساب بي كيفاش دايره. كانت بي بليس لانفيني دير بليس كانت بي ريال دير ريال ديال سي ا بي لو فالور ابسولي اف دي تي دي تي كونفيرج. هنا كيولي لا فالور ابسولي. علاش قلنا اف تقدر تكون نيجاتيف؟ هذاك الشيء كنديرو لا فالور ابسولي. دونك كنقولوا بان ابسوليمون كونفيرجونس سي هاد لانتيغرال كونفيرج. بيان بحال اللي قلتي هاد الداله كنقولوا بانها متقاربه مطلقا اذا كان التقارب المطلق ديالها كونفيرج. هذا هو المعنى. دونك تيوريم نسيت ما كتبتهاش، غنعاود نكتبها لكم. تيوريم si l'intégrale AB f de t dt absolument et absolument convergente alors elle est convergente. يعني toutes les fonctions absolument convergentes et convergentes. يعني فاش غادي تبين لي بان هذيك الداله absolument convergente راه بينتيها بانها convergente. متفقين؟ مي اتونسيون ريسيبروك خطا فوس باسكو ماشي تقول لي واحد لي فونكسيون كونفيرجونس الوغ لو absolument convergence ديالها راه حتى هو كونفيرج. باسكو غادي نشوفوا هذا هو الهدف ديال لي فيديو الشابيتر اللي غادي يجي من بعد. مثلا لانتيغرال ديال 0 بليس لانفيني ديال سينوس تي سور تي، هذه غادي نلقاو بان سميتو هي كونفيرجونس، ولكن لو فالور ابسولي ديالها ماشي كونفيرجونس. دونك هنا خصنا نردو البال. هنا ديما فاش تشوف الوغ يعني امبليك سي اي سولمون سي ايكيفالونس، يعني في الطرفين معا. الامبليك كيكون في الطرف واحد، يعني كيدي ولا كيرا ما كيجيبش. هذا هو المعنى. دونك كنتمنى تكونوا فهمتوا شويه ابسوليمون كونفيرجونس. راه هو ساهل، راه ماشي شي حاجه صعيبه. دونك كيفاش كينفعنا بزاف بعض المرات كيكونوا شي الاحوال يعني كيستعصي علينا نجبدوا واش كونفيرجونت وكنستعانوا ب ابسوليمون كونفيرجونت. دونك نشوفوا ديمونستراسيون ديالنا. ديمونستراسيون ديال التيوريم. الديفينيسيون ما كن راكم عارفين الديفينيسيون ما كتمونطراش. الديفينيسيون مجرد تعريف كيعطيو باش كيخدموا. تيوريم بروبوزيسيون كيتمونطرا بيان. دونك قال لك ابسوليمون كونفيرج. دونك نبوزو هذه كونفيرجونس. دونك l'intégral AB f de t dt est absolument convergente alors على حساب كريتير دو كوشي كيقول لك بان كيلكو سوا ايبسيلون بوزيتيف il existe واحد غروند ا
غون من ا ياك تيل كو تي سوبيريور ا ا امبليك l'intégrale de AB f de t عندنا absolument convergente ياك d de t inférieur à epsilon. هنا ما غندير سميتو حيت عندنا هذا بوزيتيف. بيان دونك هنا انفيريور ابسيلون كوم عندنا لا عقلتو على لانتيغرال دو ريمن قلنا لانتيغرال inférieur à l'intégrale ou égal du valeur absolue de t dt. هاد الانتيغرال الفالور ابسولي كامل صغر من الانتيغرال ديال الفالور ابسولي. دونك هاد وهذا شنو هذا انفيرو ستريكت من ابسيلون. هذا كونفيرج دونك كومباريزون كتقول لك بان هذاك الكبير اللي كان كونفيرج دونك اللي صغر منه خصو يكون كونفيرج. دونك هذه بحال اللي قلتي هذه هي جي وهذه هي اف هي راه نفسها ولكن هنا بحال اللي قلتي هذه هي جي وهذه اف دونك هذه كونفيرج دونك هذه صغر منها خصها تكون كونفيرج. هادشي l'intégrale AB f de x de dx et converge. نعطيو اكزامبل باش نفهمو هاد التيوري. اكزامبل مثلا غنعطيكم مثلا الانتيغرال الانتيغرال اش كيكتب ديال الانتيغرال غندير مثلا 0 بليس لانفيني ديال سينوس تي سور 1 بليس تي او كاري دي تي. دونك هنا فاش غادي ينفعنا لابسول كونفيرجونس في هاد المسألة. دونك اون لو فالور ابسولي باش نبينو هذا كونفيرج نبينو بان لو فالور ابسولي ديال الدالة كونفيرج. هذا بوزيتيف كيلكو سوا 1 لي دونك كيلكو سوا ار هذا بوزيتيف دونك لو فالور ابسولي ديال هذا كامل هو لو فالور ابسولي سين سور دونك سينوس تي انفيريور ايكال ا 1 ايكيفو هذا بوزيتيف دونك غنضرب هنا وغنضرب هنا دونك هي سينوس ديال تي سينوس ديال تي سيغ لو فالور ابسولي ياك ديال 1 بليس تي او كاري انفيريور ايكال 1 سيغ 1 بليس تي او كاري. بيان هذا هو لارك طونجونت اي قلنا دونك ولا قبل دونك لا درت الانتيغرال هنا من 0 بليس لانفيني هنا كذلك من 0 بليس لانفيني دونك هذا اللي كان كونفيرج دونك هذا تا خصو يكون كونفيرج كيف ما درت هنايا دونك هذا كونفيرج هذا كونفيرج حيت هذا كبر منه. بيان دونك اون الانتيغرال ديال 0 بليس لانفيني ديال اش ديال 1 سور 1 بليس تي او كاري دي دو تي ياك هنا غتكون دي دو تي دي دو تي ياك égal limite comme x tend vers plus l'infini ديال l'arc tangente ديال t هنا غتكون 0 دونك لا تونج ديال 0 هو 0 دونك هي égal à p sur 2 donc limite finie à l'heure ça converge donc ça converge à l'heure et converge. Bien. دونك كنتمنى تكونوا فهمتوا شويه ابسوليمون كونفيرج. دونك كيف ما قلت لكم كنلقاو شي صعوبه بحال دابا مثلا هاد الداله باش تبدل الاصليه دونك صعيبه شويه ولكن عندك لو فالور ابسولي ديال السينيس صغر من 1 دونك غادي تستعمل دونك لو فالور ابسولي ديال هذا كامل راه هو ديال السينيس حيت هذا بوزيتيف. فهمتوا كيفاش لو فالور ابسولي ديال اكس هو اكس سي اكس بوزيتيف
متفقين في هذه. الا كان اكس بوزيتيف دونك لو فالور ابسولي ديالو هو اكس، دونك هذا بوزيتيف دونك محيدنا بالفالور ابسولي. دونك بين هذا ضربنا في هذا بوزيتيف هذا بوزيتيف، درنا لانتيغرال 0 بليس انفي 0 بليس انفي، هذا عندنا كونفيرج دونك هذا خصو يكون كونفيرج. الا كان هذا كونفيرج دونك هذا كونفيرج على حساب التيوري ابسوليمون كونفيرج. الو الابسوليمون كونفيرج ديال هذا هو هذا، دونك هذا كونفيرج، دونك خصو دير حتى هو يكون كونفيرج. الوغ إلي كونفيرج.